ايه دي كرنس. الخط بتاع حل الدمنه ده كله مش دي كرنس انضف يعني ناس. جنب محل الدمنه كده. علينا حاج، مش حكايه. ماشي. عندك عيال حاج؟ عندي عيال، امال ايه؟ عندك عيال؟ عندك كام عيل؟ انا عندي عيال يعني صغيرين لسه برضه. لسه صغيرين؟ كبروا صغير. ربنا يخليهم لك. تحت امرك. حبيبي يا حاج، بقول لك يا حاج عشان انت طلعت راجل محترم انا هسألك سؤال، اساله. ولو جاوبت معانا على السؤال ده هتكسب معانا جايزه. اساله. ماشي يا حاج. اللي انت بتبيعه ده اسمه ايه يا حاج؟ دي بخور. بخور؟ الله يرزقك يا بابا، الف الف مبروك. بخور. كسبت معانا. ماشي يا حبيبي. الله يخليك يا عمو. ماشي. حضرتك اسمك ايه بقى؟ انا اسمي احمد. حبيبي يا عم احمد. ماشي تحت ربنا امرك. يخليك ويخلي لك عيالك ويرزقك باذن الله. نعم، ربنا ينجيكم. الله يخليك يا بابا. ربنا ينجيكم يا رب. مش محتاج اي حاجه؟ عاوز سلامتك. انا اسف لو عطلتك بقى، شوف اشتغل بقى يا حاج. ماشي يا حاج، فرصه سعيده.